اوكي، اليوم بدنا نحكي عن نكمل كلام عن ال CMOS. بدنا نحكي عن power dissipation. اوكي. شفنا بال CMOS inverter، انه في عنا PMOS و NMOS، وللlogic 1 او logic 0 بيكون عنا الواحدة من ال two transistors switched on. إما ال NMOS بتعطينا logical 0 على الأوتبوت، أو ال PMOS بتعطينا logical 1 على الأوتبوت. الآن في عنا نوعين من ال power dissipation، عنا static power dissipation وعنا dynamic power dissipation. ال static بيكون ال leakage current اللي بيصير بال MOSFETs، فهذا بيكون قيمته ثابتة وقليلة كثير. الآن الباور ديسيبيشن عن جد بصير بالدايناميك باور ديسيبيشن. هذا يعتمد على الفريكونسي، او قديش احنا بنسوي سويتشنج لهذه الترانزستورز، لانه لاحظنا انه في لحظة معينة بس نسوي سويتشنج من 0 ل 1 او 1 ل 0 على الاوتبوت، بيكونوا التو ترانزستورز للحظة معينة شغالين بنفس الوقت، فيصير عندنا تيار يمشي ما بين الباور سبلاي لحد الجراوند. اوكي، فهذا يعتمد على الفريكونسي. الآن بالنسبة للstatic power dissipation, this is due to the leakage currents associated with the reverse bias drain to substrate junctions of the NMOS and PMOS transistors, and the large area reverse biased N-well and or P-well regions. اوكي، فهذا leakage current بيكون قيم التيار اللي بيمشي فيه صغير كثير. اوكي. اوكي، فالآن حتى نتخلص من هذا الليكج كورنت بيكون عندنا بنقدر نضيف زي الباور كنترول. فهون عندنا باور كنترول A، هون عندنا باور كنترول B نسبة لللوجيك بلوك A لوجيك بلوك B. فهون بيكون عندنا CMOS circuit لسم logical device. إذا فصلنا الباور بهذا الشكل عنه، يعني إذا هذا switched off هذا بيكون مقطوع عنه الباور، بيروح عن هذول leakage currents. نفس الفكرة هون، إذا قطعنا هذا الترانزستور طفيناه، بتنقطع الباور من VDD على اللوجيك بلوك B. في هذه الطريقة بنقدر نتحكم، يعني نشغل الباور على اللوجيكال بلوكس اللي احنا قاعدين نستخدم فيه. كيف هذا بحد من static power dissipation. Static power reduction can be achieved by selectively turning off two inactive logical blocks. كيف هذا اللي الآن بالنسبة للديناميك باور dissipation، وهذا اللي بيكون قيمته أعلى كثير من static power dissipation. هذا is due to the charge and discharge of load capacitance. هذا جزء منه. Also, during the state switching process, both NMOS and PMOS are on, and a current path exists between the power supplies. Okay, فهذا اللي حكينا عنه اللي بيسبب ال large power dissipation، حتى لو كان للحظات صغيرة، لكنه كل ما زاد الفريكونسي للسيركت كل ما زاد هذا الباور dissipation، فهو يعتمد على الفريكونسي. The dynamic power dissipation is a function of the switching frequency. Okay. ف PD equals طبعا D نسبة للدynamic power dissipation equals C load capacitance times VDD squared times F. و F is the switching frequency. Okay, وهون نحكي عن الماكسيمم switching frequency للدائرة. The total power dissipation is the sum of both the static and dynamic power dissipation. For P equals PS plus PD. هون عندنا static power dissipation، هون عندنا dynamic power dissipation. okay. الآن بدنا نحكي عن النور جيت. بنعرف إنه النور جيت والناند جيت هم الجيتس الأساسيين في أي
logical device أو logical circuit. نعرف إنه بالنسبة للسي ماس في عنا دائما NMOS switching network وموازي إلها PMOS switching network. الآن بالنسبة للNMOS اللي بدنا نلاحظه إنه الNMOS زي الAND logic بيكون عنا الترانزستورز if they're or بيكونوا in parallel مع بعض و if they're ANDed بيكونوا in series مع بعض. إذا بالPMOS بيكون معاكس دائما. okay. فالAND بالPMOS بيكونوا in parallel والOR بيكونوا in series. okay. فهذا المبدأ للcomplex خلينا نقول complex logical gate بالCMOS. okay. فهون بالنسبة للinverter okay. في عنا دائما reference. okay. بنعرف انه الPMOS لازم تكون ضعفين ونص للNMOS فهذا بيكون الريفرنس inverter للجيت اللي بدنا نسويه. اوكي. فهون بدنا نلاحظ انه هون عندنا النور جيت. اوكي. فالنور جيت دائما احنا الافضل بنبلش بالانماس. اوكي. وبنسوي البيماس معاكس للانماس. فالنور جيت هو طبعا الاوتبوت طبيعيا is knotted فهي or و not or على الاوتبوت طبيعيا في السيماس. فهون عندنا or بيكونوا in parallel مع بعض فعندنا النور جيت two inputs A and B. اوكي. والاوتبوت هون عندنا Y فعندنا A and B are in parallel يعني or بيكونوا in series للPMOS. اوكي. والاوتبوت طبيعيا knotted ف or not or فهو NOR gate. اوكي. الآن اللي بدنا نشوفه هون بالنسبة للسايزنج للترانزستورز. اوكي. إذا كانوا parallel مع بعض زي ما احنا شايفين هون زي ما نتذكر بالانماس لوجيك بيكونوا الترانزستورز نفس الحجم. اوكي. الآن إذا كانوا in series زي ما احنا شايفين هون راح يكونوا double. اوكي. لأنه عندنا اثنين حتى نسوي 5 over 1 لازم يكون هون عندنا double السايز. اوكي. اوكي. الآن بالنسبة للتروث تيبل للنور جيت. اوكي. عندنا two inputs A and B. اوكي. دايما عندنا 0 0 0 1 1 0 1 1. النور جيت بعطينا يعني or عندنا 0 or 0 is 0 not 0 is 1 وغير هيك or بعطينا ones not ones is zeros. اوكي. فالحل الوحيد انه عندنا logical 1 على الاوتبوت اذا كان A and B are logical zeros. اوكي. في هاي الحالة في الحالة الأولى بكون عندنا ال NMOS is off لل B ال NMOS لل A transistor لل A input ولل B input is off. الآن ال PMOS's لل A and B بيكونوا الاثنين on فبيوصل عندنا logical 1 على ال output. okay. الآن في الحالات الثانية خلينا نشوف 0 and 1 بالنسبة ل A and B بكون عندنا ال NMOS هون عندنا 0 فال NMOS is off هون عندنا 0 فال PMOS is on. okay. الآن بالنسبة ل B عندنا logical 1 فال PMOS sorry NMOS هون بيكون on. okay. وال PMOS is going to be off. okay. فال sorry هون راح يكون ان ال NMOS is off. okay. وال PMOS is going to be on. okay. فبصير عندنا الباث للlogic 1. في الحالة الثانية عندنا 0 and 1 هون عندنا 0 فهذا بده يكون off هذا بده يكون on 1 هون فعندنا this one is on. okay. and this one is off فما في عندنا path هون في عندنا path من ال ground through transistor B. okay.
العكس بالنسبة ل 1 0 بده يكون هذا on، وهون عندنا هذه off، وهون عندنا هذا off وهذا on. لكن ما في عندنا path هون لأنه هذا off، بضل عندنا on ما بين ال ground وال output هون through A. الآن بالنسبة لآخر واحد اللي هو 1 1، هون عندنا logical 1 هذا بده يكون on، هذا بده يكون on، هذول الاثنين are off. Okay. To maintain the same on resistance as a reference inverter. Okay. هون عندنا هذا reference inverter، فالديزاين هذا بناء على أحجام الترانزستور هذا هون. Okay. فعندنا دائما reference، دائما نستخدم inverter. اوكي reference inverter بناء عليه سوينا هذا النور جيت من ناحية الأحجام. اوكي زي ما قلنا هون إن ال PMOS is 2 times ال NMOS هون، sorry 2.5 times ال NMOS. الآن حتى يصير ال on resistance بالنسبة للباثs الموجودين عندنا هون موازي أو مساوي للreference inverter. Each NMOS parallel transistor must be the same size as the NMOS device of the reference inverter. فهون زي ما قلنا البارallel بضلهم نفس الحجم زي الريفرنس. Okay, فهون عندنا 2/1. And each PMOS series transistor must be twice as large as the PMOS of that reference. فهون زي ما قلنا راح يكون كونهم من series راح يكون كل transistor ضعف، يكونوا عندنا 2 ضعف الريفرنس. لأن لو كان هون عندنا 3 بده يكون وكلياتهم من سيريز مع بعض بدهم يكونوا 3 أضعاف. وكيف بيكونوا 15 على واحد إذا كانوا 3. هون عندنا 2 فبدهم يكونوا 10 على واحد اللي هو twice as large as the reference. Okay. For the body effect on the PMOS threshold. Okay. الآن بنلاحظ إنه هذول zero bias ما بين البادي والسورس. الآن هون ما في عندنا zero bias بالنسبة لل PMOSs. Once steady state is reached with Vout equals VH, the PMOS source and drain will equal VDD, and the on resistance of the PMOS will not be affected by the body effect. Okay, فحتى لو مش مشبوكين هون على ground بالأخير هذا الفولتج راح يمشي كله عبر البيماس. فبصير عندنا الباري، نعرف انه الباري للبيماسز مشبوكين على VDD، الباري للانماسز مشبوكين على الجراوند. فإذا هذا مشبوك على ال VDD اللي هو 2.5 فولت، بالأخير هذا 2.5 فولت راح يمر لهون. فبصير عندنا السورس والباري بايس يساوي 0. ونفس الكلام هون بعد الستدي ستيت راح يصيرون. فهذا ليش بالسيماس ما في عندنا افكت ما بين الباري والسورس لللود، خلينا نقول اللي هو هون عندنا البي ماس سويتشنج. اوكي سويتشنج نتورك. هون الآن عندنا الشورت هاند نوتيشن بدنا نحكي عنه. بالنسبة للأنماس طبعا عشان ما في عندنا باري افكت بنلاحظ بالسيماس ما بيستخدموا هذا النوتيشن للترانزستور، بيستخدموا هذا انه هون عندنا سويتش اذا كان logical 1 الانبوت is gonna switch on. اوكي نفس الاشي للبيماس، هذا النوتيشن اللي يستخدم في السيماس. بالبيماس النوتيشن هون عندنا inverted، يعني اذا دخل عندي 1 ما راح يسوي switch. إذا دخل عندي 0 it's active from a logical 0 فبيشتغل هذا السويتش. اوكي وهذا النوتيشن اللي احنا متعودين عليه للانماس والبيماس لوجيك. اوكي فالنور جيت راح يصير في هذا الشكل. اوكي فهون عندنا inverted يعني هون عندنا active 0 خلينا نقول it switches on، وهون عندنا active 1 it switches on. طبعا هذه الدائرة الموجودة هون فقط انها نود ل B، وهون عندنا نود ل A، وهون عندنا نود ل B.
هون عندنا النود ل Y وهون عندنا النود ل VDD. اوكي، فالآن خلينا نشوف ال 3 input NOR gate. اوكي، 3 input بده يكون عندنا A B C. اوكي، هون عندنا truth table. بنلاحظ انه نفس الفكرة. ال NOR gate is always 1 if all inputs are 0. غير هيك it's going to be logical 0. السبب انه ال OR gate إذا دخل عنا أي input يساوي 1 أو أكثر بيكون دايما عندنا الأوتبوت 1. فالحالة الوحيدة إنه بيكون الأوتبوت 0 في الأور جيت إذا كانوا كل الانبوتس يساوون 0 ناتد بصير عندنا هذه truth table. اوكي، ف all zeros للانبوتس بيطلع لنا logical 1. غير هيك بيكون عندنا logical 0 على الأوتبوت. في حالة 3 input لأن في عندنا 3 transistors بالانماس switching network. اوكي، دائما نسوي الانماس بالاول ونسوي المعاكس للانماس اللي هو البي ماس switching. اوكي، بي ماس switching network. ففي الانماس كونه عندي A or B or C بيكونوا كلياتهم in parallel مع بعض A B C. كونه هون parallel بيضلهم كلياتهم نفس حجم الريفرنس. اوكي، الآن بالنسبة للبي ماس network كونوا هذول كلياتهم parallel بدهم يكونوا كلياتهم series مع بعض. اوكي، فعندنا A B C series. اوكي، في ال PMOS network switching network. الآن بالنسبة للحجم راح يكون الحجم كل واحد 3 أضعاف الريفرنس. فالريفرنس كان 5 over 1. الآن عندنا هون 3 راح يكون 15 over 1 15 over 1 15 over 1. اوكي، بنوقف هون اليوم. المحاضرة الجاية بنحكي عن الناند جيت.